مرحبا متابعينا، بتمنى كلكم تكونوا بخير وبصحة وبسلامة دايما وابدا. السلام المحبة لكل اللي بيسمعنا واللي ما بيسمعنا على وجه الكرة الأرضية، من شمالها لجنوبها، من شرقها لغربها. نتمنى كلكم تكونوا بخير. أول شي طمنوني عنكم، إن شاء الله أموركم تمام، إن شاء الله كل الأمور زينة بالعراقي حبايبنا. لفت انتباهي حدث فلكي جميل رائع، نسأل الله أن يكون خيرا على إحدى البلاد العربية. كنا نتفقد خرائط الطقسية بأمر الله وبفضله على المناطق الشمال الإفريقي وكذلك الجزيرة العربية وحركة الرياح ونسبة الرطوبة، يعني الأمور اللي تختص المناخ اللي تعرفوني أني بحبها وعندي هواية إلها. أثناء تقلبي يعني أو تقلبات ليس تقلبي، تقلبات المواقع، وصل نيوز حول شهاب نيزكي يخترق سماء مدن مغربية. أهلنا بالمغرب الشمال الإفريقي من مصر إلى المغرب، نوجه لكم تحية كتير كبيرة. حبايبنا بالمغرب بحبكم، ربي يحفظ المغرب وكل من يسير على أرض المغرب. حيث شهاب نيزكي يخترق سماء مدن مغربية. جميل. رغم الضباب، ويوجد صور، حيث رغم الضباب الكثيف في سماء المملكة الحبيبة المغربية، تمكن أحد الراصدين الفلكيين ومراكز الفلك من رصد شهاب نيزكي أثار انتباه الكثير من أهلنا في المغرب ورواد مواقع التواصل الاجتماعي بالمغرب، حيث أكد عدد من النشطاء بمواقع التواصل الاجتماعي مرور جسم بالسماء ضواحي مراكش ومدن أخرى تقريبا شكل وميضا ضوئيا قويا وكبيرا. هذا الوميض الذي كانوا يتحدثون عنه كثيرا بعض أصحاب النظريات إياهم التي تسبق الزلازل وتسبق الأعاصير والفيضانات، كانوا يقولون لك أن قبل كل زلزال يقع وميض ضوئي، ثم يقع بعد ذلك بيوم أو بساعات أو في فترة زمنية زلزال أو عاصفة أو فيضانات لا سمح الله، حيث أنه أكدوا أنه مشكلا وميضا قويا وذا حجم كبير يتراوح لونه بين الأزرق والأخضر. هم كانوا يحكوا عنه الشعاع الأزرق. تمام. وأضافوا أن الجسم خلف صوتا قويا، يعني بتقدر تحكي أنه ليس فقط ضوء، وكذلك هناك صوت له، حيث أكد النشطاء أن هناك صوتا قويا تم رصده في العديد من المدن، منها مراكش وكذلك مدن قريبة من مراكش، حيث كان هناك أنباء عن سقوطه في تلك المدن أو تلك المنطقة. وكشف أحد الراصدين الفلكيين أن شهابا نيزكيا مر بسماء مراكش قادما من جنوبها، تم رصده ليلة أمس الأربعاء، وذلك بعد صعوبة بالغة بسبب الضباب الكثيف، حيث قال أحد الراصدين أن مجال رصد هذا الشهاب الذي أثار انتباه الكثيرين تم بين شمال مراكش وبعض المناطق الجنوبية والمناطق الجنوبية الغربية لها، حيث قال أن النيزك قادم من جنوب مراكش وتم رصده رغم الصعوبة البالغة التي وضعها الضباب أمام جهود الكاميرات، موضحا أن كاميرا واحدة هي التي استطاعت رصد جزء منه. جميل. وتم التقاط هذا الشهاب النيزكي تحديدا على الساعة 8:24 وفق المتحدث طبعا الذي تحدث عن سرعة سقوطه وموقع سقوطه والاستدلال إلى مكانه صعب للغاية، حيث أن هناك الكثيرين من سكان المنطقة وصيادين النيازك بدأوا بالفعل بالبحث عنه كي يعثروا عليه ويعثروا على أماكن سقوطه وأجزاء، لأنهم في منهم بينباعوا هيك. طب أكيد أصدقائي، هلأ إحنا شو اللي بيهمنا؟ هي ظاهرة فلكية معتادة، اللي همنا الإشاعات التي صدرت والتي تحدث فيها الكثيرين بأنه هذا الضوء نفسه الذي هو يسبق الزلازل والفيضانات هو ضوء بالنسبة لي نيزك سقط بشكل مفاجئ، شكل معتاد عليه. طبعا هو بأمر الله عز وجل
لا يوجد ربط بينه وما بين الزلازل والفيضانات أو الكوارث الطبيعية. العلم لا يثبت هذا الشيء، حتى نظريات الكتب المقدسة تقول لك بأن هذه تخص مسائل الشياطين، يعني هناك رجوم للشياطين تكون عبر هذه الصخور الفضائية. لم يثبت لدينا في الدراسات، أو لم نعثر على الأقل، أو لا نعلم، من قال لا أعلم قد فتى، أن لها أي استدلال حول الزلازل أو أي استدلال حول الكوارث الطبيعية. بمعنى بأنه بالنسبة لي لا يوجد ربط ما بين هذه الحادثة الفلكية وما بين أي نوع من أنواع النشاط الذي نتحدث عنه، الزلزالي أو الفيضاني أو الكوارث. لأنه خاصة أنه يوجد بعض صور الأقمار الصناعية تشير أن هناك بالفعل أمطار قادمة في المرحلة القليلة المقبلة إن شاء الله على الشمال الإفريقي، وممكن تشتد وكذلك الجزيرة العربية، لكن يعني إنه ما إلى دخل هاي بالنيازك الممكن إنها تتساقط. والله أعلم وأحكم. حبايبي وين ما كنتوا بحبكم، شكرا لكم.